بصراحة ما كنتش عايزة اعمل صوت الوصفة دي خالص، بس حبايبي بيحبوا الفيديو بصوت. حلوة جدا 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 من غير اي نوع بروتين، ولا لحمة ولا فراخ، بس تتاكل لاخر معلقة. الصوص سايح كده والجبنة جميلة، طعمها حلو قوي. البساطة حلوة. هسلق مكرونة. حضرت حلة فيها مية مغلية وهنزل عليها بملح، وهنزل بقى بالمكرونة. هسيبها تتسلق 3/4 سلقة. عايزة فيها عضة كده عشان عايزة اكمل تسويتها في الصوص. هسيبها تتسلق ولما تطلع هغسلها عشان تبرد وما تكملش سواها. هجيب بقى طاسة، هحط فيها معلقتين من الزيت ومعلقتين من الزبدة. الزبدة ضروري في الوصفة دي. وبصلاية متوسطة مقطعاها صغير، هسيبها تدبل لحد ما ريحتها تطلع كده وتبقى شفافة لحد ما. وبعد كده هجيب فصين 3 من الثوم وهفرمهم. فصين 3 بس، ما تكتريش الثوم عشان تبقى نكهته كده في الخلفية طعمها خفيف. هشوحه برضو لحد ما يطلع ريحته. وهنزل عليهم بكوباية من الصلصة المصلصة. ما عنديش صلصة مصلصة. هعصر نص لتر من الطماطم وهصفيهم وهسيبها تتصلص مع البصلاية. لما تتصلص معايا كويس قوي وتلاقيها قسرت معاكي كده، هنزل عليهم بمعلقتين او 3 من القشطة. ما تستغربيش، هتديها طعم روعة. احنا هنعمل بينك صوص، وتقدري تستبدلي القشطة دي بكريمة لو عندك. حوالي نص كوباية من الكريمة. هقلب القشطة مع الصلصة لحد ما تندمج كويس قوي، والاقي الصوص بتاعي بقى لونه بينك كده. بتدي طعامة فظيعة، وتحسي كده ان الصوص غني ريتش قوي. وهنزل عليهم بنص كوباية من الحليب، وهقلب الصوص مع بعضه واسيبه ياخد غلوة كويسة، غلوة واحدة بس. بصوا لونه بقى حلو ازاي. هحط بقى عليه البهارات. بهارات بسيطة جدا، ملح بس اظبطه كويس قوي. انا مش عايزة المكرونة عدبة. ورشة من الفلفل الاسود، وما بين ايديا كده شوية من الزعتر. بيدي طعم حلو قوي في الوصفة دي. ممكن تحطي ريحان على فكرة. هقلب الصوص ده مع بعضه كويس قوي، وبس كده الصوص خلص عندي. بصراحة انا ما بحسش ان انا عايزة احط له جبنة، هو طعمه حلو كده. هنزل عليه بقى بالمكرونة وهديها تقلبتين حلوين. بس انا عايزاها ما تشربش الصوص قوي، عايزاها تبقى كده فيها شوية صوص. هجيب بقى صينية وهبطنها بورق الفويل، وهدهن الورق الفويل ده شوية من الزيت بس بسيطة كده، دهنة بسيطة. وهنزل بالمكرونة بتاعتي دي جواها. روعة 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 روعة. احلى وصفة مكرونة، احلى حتى من البشاميل. لما هتجربوها بجد هي احلى من البشاميل. هديها رشة بقى من الجبنة الموتزاريلا كده. ويا سلام لو نوع الموتزاريلا حلو، بيدي طعم حلو قوي للوصفة دي. بس هقفل عليها وهدخلها على فرن متسخن على اعلى درجة حرارة. انا عايزة اسيح الجبنة بس، مش هتاخد 5 دقايق. تطلع بقى بالجمال ده. بجد طعمها كان رهيب. احلى اكلة ارديحي تعمليها، وما كلفتناش حاجة. موجودة عندنا القشطة بتاعت وش اللبن، هتدي طعم حلو قوي. بجد مكرونة بسيطة قوي وطعمها حلو قوي، جنب طبق سلطة كده وبس. مش محتاجة حاجة تاني. وبألف هنا.